اللي صار أذانا كلنا، وما شال لا أمي ولا أبي من القبر، أخذ ناس ثانيين على القبر، وكله بسببي. أنا لبست الفستان ونطرته لحتى يجي. لو ما صار في ظروف معينة كنا هلا نحن مجوزين وعنا أولاد كمان. شلتيه من قلبك لأنه ظهر مع بنت، بس هو ما شالك من قلبه وقت اللي عرف إنه أمك قتلت أهله. من وين لك حق تتدخلي بحياته وانت صار لك سنة مختفيه وتركتيه يعيش بالجحيم؟ بتحبيه لحتى بدك تتجوزيه؟ انت من النوع اللي بينتقد المرأة إذا هي حابة تعمل علاقة. أنا بيهمني شغلة وحدة بس، إني أكون معك. كشفنا الحقيقة وكل الناس عرفوا مين المجرم. هو لازم يموتوا بالحبس 20 سنة قليل عليهم هالكلاب. انت واحد معقد وحائد وعم تفش كل عقدك فيي وبعائلتي. أنا ماني شايفكم ولا حاططكم براسي، بس انتم بدون ما أعمل أي شيء رح تنكسروا. ليه انتم بتسترجوا تقربوا؟ الحكي اللي سمعتيه ما بيحملوا زلمة. أنا ماني مجرم لحتى أقتلها. بوليس قرروا يشرحوا الجثة. لما بحكي معك بتردي علي يس ما مش لك، اقعد عنا فارس بيكون أحسن.